وهي أطيب سوشي بحياتكن رح تعملوها، وأسهل سوشي رح تعملوها. يسعد مساكم، كيفكن؟ اليوم رح نعمل سوشي بس بدون ما نلفها. هيدا رز مصري، عملته بس بمي، طبخته بس بمي. okay، بعده سخن شوي. وهلا بدي احط خل الرز هالقد، ربع الكباية، مع معلقتين صغار سكر. حركهم كتير منيح. بنحطهم فوقه، بسم الله، وبنحركهم. هيدا رز مصري. هلا بدنا نحط الورق السوشي، فرمتهم هيك صغير صغير. فيكم تحطوا افوكا، فيكم تحطوا طون اذا بدكم. وهلا بدي احط سالمون مدخن. وهلا بنخلطهم كلهم مع بعضهم منيح. وهلا هيك صاروا بعد ما خلطتهم بورق السوشي والسالمون المدخن. هلا بدي اعملهم طابة هيك صار. بصوا شوفوا كيف صاروا، بسم الله، عملوا كمية منيح وبعد في ليكو. هلا بدي احط لهم سمسم، شوي سمسم، وحط البركة. وبدي احط صويا صوص. وهلا بدنا نذوق، بسم الله. مش هيك الصويا. عن جد اسهل سوشي بحياتكم رح تعملوها، كتير طيبة. شوفوا جربوها، كتير طيبة.